السلام الاخوان، كي داير؟ لاباس؟ تكونوا بخير وعلى خير. جبنا لكم واحد الفيديو جديد، خليكم مع الفيديو وما تنساوش الاراء ديالكم في les commentaires، شوية ديال ال partage باش الفيديو يطلع. لا، بزاف بزاف. الله يخلينا سيدنا، الله يخلينا الملك ديالنا، الله يحفظه، الله يمشيه. يحيى العبد، يا العبد، يا العبد، يا العبد، عبد لله. كل واحد الفرحة. واحد الفرحة، فرحانة فرحانة بزاف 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 بزاف. اش كتحسوا دابا؟ بالفرحة بالفرحة، فرحانة، واخا أنا ما ساكناش هنايا في حومة الشك، فرحانة حيت تربيت فيها، ماما وبا هنايا، والمهم أكثر من 40 عام حنايا هنايا، فرحانة بزاف. المهم الاخوان، كما شاهدتوا معنا الفيديو كاملين، عطيونا الاراء ديالكم في les commentaires، شوية ديال ال partage يعني، وعطيونا حتى بغيت لنا حتى الاراء ديالكم على هذا الشيء هذا، يعني وشنو الراي ديالكم فيه. اخوان، تبقاو على خير، ومرة اخرى فيديو جديد ان شاء الله.